الوالدين. الوالدين كما العينين، واحد فيهم اليمنى والاخر اليسرى. اذا فقدت وحده فيهم يضعف انظر، واذا فقدتهم الاثنين يروح انظر. كل شيء في هذه الدنيا يتبدل عليك الا والديك، ومن غيرهم عمرك ما تلقى خير منهم شريك. والدينا فضلهم علينا قد ما حينا وطول العمر، وقدرهم في قلوبنا عالي فاق السحاب والقمر. الأميمة، الأميمة ماهيش بشر، الأميمة ملك طاهر. الأميمة عطيها ربي هيبة كبيرة وقدر، وتحت رجليها الجنة ما توصفها بسطر. الماكلة من يديها بنينة أحلى من العسل يكتر. الأميمة كي تزعف ترضيك، وكي تبرد تغطيك، وكي تخاف تحميك، وتنحي الخبز من فمها وتعطيك. والأب صاحب القلب الكبير والوجه الجميل، يتعب ويشقى ويعرق باش يعطينا، يتألم وهز الهموم على كتافه وعمره ما يقول أح، هذا كامل به يرضينا. والديك ما تحسش بقيمتهم حتى تحط عليهم التراب والحد، وكي ترجع للدار يتعري وكتافك وتفرغ عليك الدنيا وما يبقى لك حد. وفي حياتهم غير استرجع عليك كل ما فاتك، على خاطر كما درت في والديك يديروا فيك ولادك. الله يهدينا.